يا سما سما جينا من الطاي رخا وساقي اتسكي سما سما. دوما اقول الحدائق في السطوح وجلسة في السطوح لها طعمها، ارتفع والجو ارتفع، الاسوار حقت الفلل تغطي الهواء، يعني التيار الهوائي ما يتحرك، السطوح التيار الهوائي جميل، حتى المناطق الحارة في الرياض زمان والبيوت الطين وفي مكة وفي جدة كان يطلع في السطوح أيام الصيف ويتبرد ويحطوا الشراشف ويحطوا هذا السطوح. وأخوي خالد خليفة قدام حديقة السداد في الطائف مسوي هذا النمط، الحديقة قدامه والسطوح بس بقيله يسوي القزاز على الحديقة. فهذه هي الزرع والجمال اللي والفيصلية الفيصلية. أنسنا أنسنا